الخوت السلام عليكم. المهم الخوت، هادي راه الوحدة ديال الليل، احنا دابا كملنا العجينه. بغيت نوريكم الشكل الاخير كيف داير ديال العجينه. ها الشياكه رجعت، هو الشكل الاخير. دابا بقات خاصها دابا على الخميره. راه شتي راه دابا كتولي فيها نفاخات بحال تعطيك بانها خمرات. شتيها في الاول كيفاش قصحناها وكيفاش يعني طريقه التحضير وكيفاش تبعتوا معنا، كيفاش يعني في ال live كيفاش طلقناها. ودابا هذا هو الشكل الاخير ديالها، هو هذا. دابا نخليوها دير هي، تخليوها تخمر. ها شوف الاخر شاي، شوف ها كتولي بحال لاستيك، ولكن راه ما ترجع بهذا الشكل هذا حتى تخرج منك العفريت الحمر. ها شتيها تبارك الله ترجعت. ودابا غنقصوها باش ما تفيضش لينا. هياك هياك، تجي شي وحده دير خميره. هاي ديرو تيحضركم. مع قال لي الراجل. ايوا خليها في الكوزينة تلقايها في بيت النعاس وكتلصق. قال لك الراجل. هي مسخوطه، هي كتلصق مسخوطه، تخمر وتمشي حتى تبعك حتى لبيت النعاس. راه نقصوها الخوت باش ما تفيتش لينا. سي ضروري تنقص باش تبقى ملائمه. هي راه ضروري ما غادي تطلع دابا، غادي بالك طلعت سب سب. ايوا المهم الخوت، هذا هو الشكل الاخير وحنا دابا كملنا، وتشوفونا ان شاء الله الصباح مع الزباين، نستقبلوا الزباين. حاولوا تبارطاجيو باش يجوا عندنا الزباين اكثر، هذا هو المراد. تصبسي بحال تصبسي تصبسي. المهم دابا غنغطيوها الخوت. نديرو اللقطة ديالنا نغطيوها بالصباح، الصباح خامرة. تنشوفوكم الصباح في فيديو جديد. تحية لكم كاملين.